Championship الجزائرية، واش راه صاري؟ ربعة les équipes يلعبوا على طلعة والحسابات ولات معقدة بزاف. يا حسرة ما شفناش هذا الصراع على الطلعة والهبطة، خاصة في ال D2. اليوم في مجموعة القسم الثاني، هوات وسط شرق، كلش مخلط وماتش واحد يبدل كلش. فرق تلعب على طلعة وأخرى تحارب باش تهرب من منطقة الخطر، والفارق نقاط قليلة فقط. والأخطر من هذا كامل، الجولات الجاية ما فيهاش رحمة، تغلط تخلص. اتحاد بسكرة، شباب باتنا، مولودية بجاية واتحاد شاوية، هادو هما اللي داخلين في حرب الصعود. الصراع راح يكون شرس، الضغط في أعلى مستوى، وحتى ال détail صغيرة تصنع الفرق. والمشكل الكبير، حتى الفرق اللي في وسط الترتيب واللي تلعب على الطايحة مازال ما حسمتش موقفها. وفي الأخير قولوا لنا شكون اللي راح يحسم الطلعة ويروح لحظيرة الكبار.